ركض. وضعك ما بيسمح لك تركض حوالي البلدة. هي جبرت حالها تمشي بدل ما تركض وهي وراجعة على البيت. أنا بركض، أنت بتركض، أنت بتركضي، أنتو بتركضوا، نحن منركض، هو بيركض، هي بتركض، هني بيركضوا. ركيض أو عداء. أنا ركيض كتير قوي ومعظم أيامي بالتمرين. ركض، ركض، ركض. على بعد ميل من نهر تشارلز هني وين المغامرين بيستمتعوا بالركض على طريق الرجل.